السلام عليكم. إذا بالنسبة لأول درس في أولى باك بيوف، الجزء ديال الميكانيك هو موفمون دو روتاسيون. دونك لو موفمون دو روتاسيون دان كور سوليد أوتور دان اكس فيكس، لأن حركة دوران جسم صلب حول محور ثابت. إذا هنا ديجا في بالنسبة للحركة كاين نوعين، كاين الدوران وكاين الإزاحة، دونك لا ترونسلاسيون. فهاد لابارتي الأولى ديال الدرس ولا الدرس كله اون اتاكي يونيكمون غير لا روتاسيون، غير الدوران. الجسم صلب هو كل جسم اللي خديت منه نقطتين، واحد نقطتين، بحيث هاد النقطتين كيكونوا لي واحد القطعة. هذيك القطعة داك الجسم فيه كيتحرك، ديك القطعة ما كتغيرش بدلالة يعني الزمن حول محور ثابت. المحور الثابت غادي نرمزولو بدلتا. وهذا المحور الثابت كيكون بصفة عامة هو لاكس دو سيميتري، هو محور التماثل ديال الجسم. ensuite on n'a pas encore terminé. بالنسبة للدوران كاين جوج ديال صنفين الدوران. كاين الدوران حول شي جسم كيدور على راسو، ولا شي جسم كيدور على شي حاجة. هنا كنقصدو بالدوران سكون ابيل اون روتاسيون بروبر، الدوران كيكون خاص يعني كيدور غير على راسو، وبالضبط كيدور على راسو، يعني كيدور على واحد لاكس كيتسمى محور ثابت، محور الدوران. دونك بالنسبة لهاد الدرس هذا ce qu'il faut avoir pour pouvoir comprendre et suivre les paragraphes، donc l'équation horaire المعادلة الزمنية، و دي نوسيون pas mal des choses concernant la trigonométrie، حساب مثلثي. وهاد الدرس راه il va se répéter في الباك، غيتعاود في الباك، غير تزاد عليه غير واحد ليكواسيون. اما الباك هاد الدرس il va se répéter tel qu'il est. donc كوم انتروداكسيون، دونك هاد دونك المدوره ديال لعبه في دوران، وكاين هادي بالنسبه اللي كيلعبوا فيها الاطفال سكون ابيل بالونسوار بور اونفون. اذا هاد البالونسوار بور اونفون كنلاحظوا بان هادو كدير هاد الا تبعنا هاد المسار غنلقى هاد المسار كيكون يعني نصف دائره. ايضا الا شفنا المسار ديال الهيكل ديال هاد الهيكل ديال المدور ديال الالعاب ديال اللعبه، غنلقى المسار ديالها دائري، ومحور الدوران هو هذا المحور، غيكون هو هذا المحور كيكون خارج هكذايا، وهنا المحور عندنا هو هذا المحور. اذا بالنسبه لهذا لو سوليد الجسم الصلب، حنا خدينا بصفه عامه الشكل ديالو هكايا. الجسم الصلب يقدر يكون ان بورت يعني باب، يقدر يكون طابلو يعني سبوره، هذاك الطرف سبوره، ولا اين فونيتر مثلا يعني هذاك الجزء من النافذه فين كنحلوه ونسدوه، ولا عجله اين رو دو فواتور، ولا دي بيسيكليت ولا موتور، ولا ايضا اون بلانيت حتى هي. اي دونك ايسي لاحظت معايا هاد لاكس هذا هو لاكس دو روتاسيون دلتا، كنرمزولو بدلتا. هذا سي لو سونس دو موفمون، الحركه ديال الدوران. في كندير بلوس يعني هذاك هو لو سونس دو موفمون بلوس، لان الا مشينا في لو سونس انفيرس خصك تخرجوا لي قيم، هاد القيم كتكون سالبه ديال المقادير الفيزيائيه اللي غادي نعرفوهم من بعد. وهاد النقطه ا هي نقطه كتنتمي للجسم ديالي اس. كنلاحظ بان الحركه ديال هاد الجسم فين كيدير حركه الدوران، ان هاد النقطه كترسم لي واحد المسار دائري اللي هو الدائره، والمركز ديالو او، وهاد الاو كينتمي لهاد المحور دلتا. وكاين واحد الشعاع بصفه عامه كنرمزولو بار ماجيسكول، نفس الشيء بالنسبه للنقطه بي. بينما النقط اللي كتنتمي لهذا المحور دلتا كنلاحظوا او، ولا هاد ام، ولا او، ولا حتى ان. هاد النقط كنلاحظوا يعني لا تتغير، تبقى كما هي. دونك هادو كملاحظات. دونك ليكزومبل اللي خديناه هو ديال لا بورت، الباب. دونك الباب فين كنحلوها ولا كنسدوها لوسكون فيرم او نوفر لا بورت. دونك هذا هو لاكس دو روتاسيون، لاكس دلتا هو هذا دلتا. دونك الا خدينا ان بوين ام، لاحظتي كدير هنا واحد ان ارك من هنا، من هاد لا بوزيسيون هادي كتسمى بوزيسيون، حتى لهاد لا بوزيسيون كدير ان ارك، واحد القوس واحد الدائره. يمكننا اون بو ايماجيني هاد لو سيركل كيكون هنايا. دون لو سونتر هو هذا او. دونك ان سوليد tourne autour d'un axe fixe delta si tous les points du solide décrivent des trajectoires circulaires. إذا كان جميع نقاط الجسم
كترسم لي واحد المسار تيكون كيما داير سيركولير دائري سونطري ومركز سوغ لاكس ديال اللاطا هو هذا لاكس دو روتاسيون sauf les points ما عدا à l'exception de ما عدا les points النقاط qui appartiennent التي تنتمي لهذا المحور دلتا كتبقى ثابته. J'en passe. Donc c'est ça donc ce que nous avons dit. Donc comme définition un solide indéformable جسم الصلب يقع في شويه en rotation autour d'un axe fixe في حركه حول في حركة دوران حول جسم حول الناكس فيكس يعني محور ثابت. C'est tous les points à l'exception de ceux appartiennent à l'axe décrivent des trajectoires circulaires centrées sur l'axe de rotation. Allez, c'est une simple définition concernant le mouvement de rotation. Donc بالنسبة للربير ولا repérage يعني المعلمة إذا حنا pour في الميكانيك en général في الميكانيك بصفة عامة pour étudier le mouvement d'un corps باش ندرسو الحركة ديال واحد الجسم يكفي ناخدو واحد النقطة منه هادي من ناحية كناخدو نقطة وكندرسوها لو بروميي بوين. لو دوزيام بوين خصنا نعرفو بأن الحركة راه واحد المفهوم نسبي une notion relative. إذا راه دونك إلي ديفيني معرفة باغابوغ ان ريفيرونس ولا ان ريفيرونسويل ان كور دو ريفيرونس واحد الجسم مرجعي وهذاك الجسم المرجعي اللي فيه غادي نديرو ان روبير غنديرو واحد المعلم. دونك هاد لو بوين ام توجور لهاد السوليد. دونك بوغ روبيري ان بوين ام دان سوليد on choisit un repère او اي جي كا. هذا الروبير في ليسباس عنده واحد لوريجين او وعنده 3 فيكتور اورينتون هادوك لي زاكس اكس ايكغيك زد. يقول بان هاد كا ولا هاد الفيكتور كا ولا هذاك لاكس زد كوينسي يتطابق مع من مع لاكس دو روتاسيون كيتطابق معاه ولا التراجيكتوار ديال البوان داك المسار ينتمي لهاد البلان او اي جي. دونك لاحظتي هذا هو المسار ديال النقطة ام هادو هما المواضيع اللي كتقطعهم وهادوك المواضيع الا درنا واحد الخط رسمناهم ويعطينا واحد المسار دائري. اذا ايضا ها هي النقطة ام كتقطع واحد المسار دائري حول المحور دلتا. نقدر نمثلو على هذا الشكل اما نمثلو كدا ولا نرسمو على شكل مستقيم هنا. اذا يقول بانه بوغ روبيري باش نعلمو هاد لو بوين ام حقاش باش ندرس الحركة يعني السرعة اكسترا المعادلة خصني ندير المعلمة يعني نحددها. باش نحددها خصني نعرف دو شوز سكون ابل حنا كنا شفنا في الجدول المشترك لابسيس يعني l'off sol. بالنسبة لا روتاسيون on va définir ce qu'on appelle l'abscisse angulaire. l'off sol angulaire زاوي off sol زاوي. إذا كنا شفنا في لا تريغونومتري هذا دونك هذا عندي هاد لو بوين ام كيديكري كيرسم لي واحد هذا النارك اللي سميناه l'off sol المنحني l'abscisse curviligne اللي كنا رمزنا له بال بوتيت ال. هنا في الفيزيك كنرمزو له بوتيت اس. ايغالمون هاد لونغل اي او هذا او ام هاد لونغل هادي كديكري واحد ولا نقدر نقولك هاد لو فيكتور هذا او اي هذا ديكري واحد لونغل تيتا الزاويه تيتا. وكنا شفنا في العلاقه ما بين هاد لا لونغور ومع هاد لا ميزور كنا شفنا في المات لا ميزور كتسمى هادي بين علاقة ما بين الأوف سول المنحني والأوف سول الزاوي كاين علاقة بيناتهم هاد لو غايون ار. دونك اس كتساوي ا ام وخصنا نديرو ان ارك ايسي. هذا كيتسمى اس سي لابسيس كورفيلين. وبالنسبة للابسيس اونغولير هو هذا هو لونغل تيتا. ولا لاحظتي لونغل تيتا منين بدينا من هاد الأ. هاد الأ هو الموضع ديال من الموضع ديال لو بوين ام فين كيتقاطع مع هاد الاكس مثلا مع هاد الاكس واليكغيك. دونك هاد الأ سكون ابل كيتسمى اوريجين دي زابسيس يعني اصل الافاصيل بالنسبه للاسباس بالنسبه يعني المكان.
غادي نشوفو الزمن من بعد، حقاش كاين جوج، كاين الزمن وكاين المكان، خصنا نكونو عارفوهم هادوك سكون ابل الشروط البدئية لي كونديسيون انيسيال. دونك pour étudier le point 1 de solide, on doit choisir un repère orthonormé. Le vecteur K est porté par l'axe de rotation et on peut étudier le mouvement de tous les points de solide dans le plan I. C'est ce que nous avons dit. Oui. Donc, on appelle abscisse angulaire, donc l'offsol zawi, اللي رمزنا له بثيتا du point M ديال ديك النقطة M على دات تي، حقاش لا دات هو التاريخ تي. إذا هنا لو بوان M se trouve في هاد لا بوزيسيون اللي نقدر نسميها M، وفي هاد لا دات التاريخ تي. مهم جدا هادشي. لونغل هي هادي كتكون بون سي اي او ام اللي رمزنا بثيتا. Et à savoir que θ c'est une grandeur algébrique، واحد المقدار جبري. بمعنى لو سونس ديال الموفمون الحركه، منحنى الحركه هو هذا. تلاحظ معايا حتى هاد لونغل θ راه اورينتي مع هاد، عندهم نفس المنحى. الا مثلا كانت هاد لا بوزيسيون لتحت هنا، وهادشي راه شفناه في لا تريغونوميتري، لونغل غتكون عندي هنا موان θ. الا كانت ام هنا، هاد لونغل غتكون عندي موان θ. C'est pour cela qu'il dit que c'est une grandeur algébrique. Tu as déjà vu la trigonométrie. Donc, les angles تنديرو 190 degrés. بالنسبة بالنسبة لارك، هذاك لارك ولا هذاك لابسيس كورفولين كنقولو بي. والعلاقة ما بين بي وهاد بي سوا بي سوا هاديك ال، كتكون العلاقة هي لو ديامتر ديال لو سيركل و لو بيريمتر دو سيركل. وهنا كنجينيراليزيو، كناخدو ان انغل تيتا بالدوغري وكناخدو ان انغل تيتا بالغاديون اون غاديون، هي كنلقاو العلاقة ما بيناتهم. بالنسبة لابسيس كورفيلين، اون ديريج، نوجه المسار ديال الحركة ديال البوان سولون سونس دو موفمون حسب منحى الحركة. بوي اون كونسيدير لو بوان 1، هذاك النقطة، هاد لو بوان 1 هذا مهم جدا. هاد لو بوان 1، هاد لو بوان 1، لو بوان 1، هاد لو بوان 1 سي كوا؟ سي لو بوان دو رونكونتر اونتر لو تراجي اي لاكس او اي. وشنو كيمثل لي هاد لو بوان 1؟ سي لوريجين دو لابسيس كورفيلين، هو الاصل ديال الافصول المنحني. مهم جدا، هو بالنسبة للمكان سي لوريجين دو لابسيس كورفيلين. دابا غنشوفو الزمان. On appelle l'abscisse curviline du point M à la date T, notée S, c'est la longueur algébrique de l'arc AM. Bien sûr, d'abord نشوفو l'unité ديال هاد. دونك هاد العلاقة ماشي غريبة علينا، دونك شفناها في لا تريغونوميتري. اس كنا رمزنا له بال، و تيتا كنا رمزنا له بالفا، و ار سي هاد لو غايون هذا. دونك l'unité ديال S c'est rad par seconde, R c'est le donc unité internationale de l'encore c'est le mètre, et θ c'est en radian. Bon, donc la relation entre S et θ, donc S هو هاد l'arc هذا ولا l'abscisse curviline, et donc I c'est هاد I هو l'origine ديال l'abscisse curviline. دونك تيتا هو الافصول الزاوي، سي لابسيس اونغولير، والعلاقة بيناتهم سي كو اس كتساوي ار في تيتا. دابا غنمشيو لواحد المفهوم ديال لا فيتاس. دونك باش بوغ ديتيرميني هداك الحركة خصني نعرف لا بوزيسيون بعدا ديال داك لو بوين ديالي اللي من السوليد. دونك سوا غادي نعرف هاد لابسيس كورفيلين ولا لابسيس اونغولير. الا عرفتهم راه يمكن لي نمشي للحركة. الحركة سي لا فيتاس. دونك لا فيتاس، دونك حنا دابا كنفترضو بان هاد لو بوين ديالي سو ديبلاس، هنا دورنا داك لو ديسك.
إذا كيتحرك تحرك من هنا مثلا، كان مثلا هنا ومجا لهاد لابوزيسيون ونسويت جا لهاد لابوزيسيون. دونك الديبار ديالو هو هاد لابوزيسيون ا، و لاغيفي ديالو هو هاد لو بوين ام2، لا بوزيسيون ام2.